مفتري بحقه، ذنون شفت بحقه، ذنون رب السياسة في البلد دي. وصوا ما حغير الخط ده، الخط المزعل الاحزاب ده انا ما بغيره. السياسة دي كان عندها سيد في البلد دي غيري انا اللي صار لي. انا ربها في السودان. مش هو قال ولا كافره، انا قلت ولا خاينه. انا عثمان ذو النون عيسى حاج علي قلت ولا البوشي خائنة. ديك المحكمة مش تفتح فيني بلاغ كضابه، بنغنيها ونشبشبها لك قدام المحكمة كضابه، انت والوراك والقدامك كضابه. ما تعمل لي معركة مع عبد الحي. عبد الحي زول دلوكه، زول تاجر دين لا يفقه ما يقول، ونحن ما شغالين به ذات عبد الحي. عبد الحي شنو؟ حقيقي حنسقط ولا لما تجيب حبيبه تخط وكيل وزارة. حبيبي جايبه لي وكيل وزارة يا ولا جايبه حبيبي، فرقك شنو من الكيزان يا اخي؟ انت فرقك شنو يعني؟ نطلع من الكيزان عشان تجي ولوية تجيب حبيبه تخط وكيل وزارة، بلد ابوك ولا قدمت فيها شنو؟ جابوك من امريكا خطوك وزير في البلد، جايبه حبيبك خطاه وكيل وزارة في البلد، بعد شوية تجيبي ده شنو ده يا اخي؟ فرقك شنو من الكيزان يعني؟ فرقكم شنو من الكيزان؟ انتم ما في زول قادر يقول لكم في عينكم انتم خونه وبعتوا دمنا، انا بقول في عينكم قولوا انا كوز، بسقطكم انا والمعاي، اما الليلة بكره اما بكره بعده، انت وحبيبك وسيدك وسيد حبيبك الدافع لكم عشان تمشوا قدام بمخططاتكم.